أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا فإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما ليحاجوكم فتح بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم जहाँ ليحاجوكم तक पढ़ा हूँ बेटा, जहाँ तक मैं पढ़ूँ वहीं तक आप भी पढ़े, आगे नहीं पढ़े। पूरी तवज्जो से सुने। बिमा फतह अल्लाहु अलैकुम, बिमा بما फतह अल्लाहु अलैकुम, بما فتح الله عليكم بما فتح الله، بما فتح الله بما فتح الله عليكم عليكم. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله، فتح الله मोटा पढ़ने लफ्ज़ अल्लाह को। بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم، ليحاجوكم به عند ربكم ليحاجوكم ليحاجوكم به عند ربكم. ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون؟ أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون يسرون وما يعلنون؟
يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. ومن ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا آمن آماني آماني وإنهم إلا يظنون إلا أماني إلا أماني وإن هم إلا يظنون. إلى إلا أماني إلا أماني وإن هم إلا يظنون अब दोबारा शुरू से पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم लियुहाज्जूकुम जीम पे तशदीद है लियुहाज्जूकुम बिही इंद रब्बिकुम ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب ومنهم أميون ومنهم أميون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب
إلا أماني وإن هم إلا يظنون وإن هم إلا يظنون. وإن هم إلا يظنون